هتشوفيها لاول مره. بص عربيه جهينه دي، تعالى تعالى احمد بسرعه، احمد تعالى قبل ما نموت. عربيه الجهينه دي حاجه غريبه يا جدعان، كل سنه وانتم طيبين. عاشوره مش عارف، عربيه الجهينه دي نزلت حاجات غريبه دلوقتي. اتفرجي معايا كده، اتفرجي معايا كده، بصي ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ حلويات. قطع يا عم قطع ولا يهمك، وارمي ولا يهمك. حاجات غريبه بتشوفيها في شارع الليبل ده، حاجات انا هتجنن. بص يا باشا، تعالى قرب، تعالى قرب، تعالى قرب. ضد الميه ضد النار، الخامه اللي انتوا بتحبوها. كميات كميات كميات، كل الالوان متاحه، كل الالوان في منها. تحياتي بقى لشركه جهينه، لو عايزين تعملوا لنفسكم دعايه ولا حاجه هاتوني. شركه جهينه دي لو عايزه تعمل انا موجود. سلام.